السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زين. رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم راح ناخذ الحمام نص او ربع راح نبيعه، الماريتين راح نبيعهن وراح نشتري بيهن طيور زينه. انتم قلتوا لكم اشتري طيور حمر واشتري طيور هنادي واشتري طيور ارافل، يعني انواع الطيور انتم تردون. يعني كل واحد ويحب له طير يقول لي اكرم جيبه. شوف هسه التعليق يقول جيب هذا الطير، شوف هذا التعليق وشوف هذا، كل واحد يريد نوع. كان ايش عندي؟ بنك التنمية الدولي ايش قالوا لك؟ او شوف ذاك، شوفه. المهم اني راح نكذب الحمام اللي ما نريده وراح نخفف من عجل وراح نشتري طيور زينه. انتم قلتوا لي هيك وانا اخذ بحكيكم الزين. ادري بكم كفو لكم وكنت تشلبت تشلب تشلب نزق يلا. هو الحمام راح نكذب وسالي وجاي كذب الحمام بطيء متلوع. يلا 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 كفو. ها شباب شوفوها، من راح نبيع الحين الزوج ب 4000 اعتقد راح ينباعن. طلع هذا فرخ دش مو لعب، تونا طيرناه بالهواء وما يفيد. ان شاء الله تعزيله، يعني مو تعزيله قويه، راح نشتري طيور زينه. هذا انكذناهن وهذين راح اعطيهن لصاحبي حسن، قال لي السواجي حتى خابرني بوقت المناسب، يعني انا ذبيح اللي ما قايل لي راح. شوف شباب ذني انكذناهن للبيع. قلت لكم ما حد جاري ولا واحد قال يشتري حمام. وبعدين راح نختار هاي المرتين راح نبيعهن والباقي نخليهن وراح نشتري زوج زينات، زوجين. راح نروح للسوق شي نلقى نجيب. يعني شباب بعد هسه كضيت انا ذني والباقي ذني كلنا ايمن يقول عندنا فروخ، يعني فروخ مو هنا فوق، فروخ جوا، يعني احنا ما نلحق عليهم بيضا يسرق نسرق. ومثل ما تشوفون طقتنا عاصفه وما قدرنا نكمل كل شيء. بس والله امس كملت هالبعض، كملته. شوفوا نسيت ويسر قاعد انا سويته رسم من هنا، يعني ما صورت حتى انا وايد عنده مالتي، يعني من قد ما الواجهات حتى حنطه ما خلصت، حتى الحنطه خلصت. شلون نعطيه الخبز والله. بركان انفجر ايمن. اي والله تعال على الصياد، على الصياد هم بعطيه قال بركان انفجر. لا احنا بركاننا ما انفجر، بس راح نقلل نعتل تعالتنا. لا والله. شوف شباب ان شاء الله اليوم الليله بالليل راح نفحص بيات هذين الزواج مش عارف هذا الاثنين. ويلا ليتس جو، راح نروح للسوق. يلا يمن ويانا. وهسه شباب وصلنا للنشوة انا ويمن، اللي هو يعني مو سوق، محلات انه يبيعت بس بديش صفحه. هسه احنا هذا الشايد يروح قبل، راح نفطر من ذي الصفحه ونروح لابو الحمام ونبيع لذني بكثر الله يطلع بين سعر زين. يلا ليتس جو. شوفوا شباب ذن طيور رافل، ذنها مرافل بس كلهن حلوات، بس شوي السعر يعني غالي. هذا زواجي، اي واحد يريد موجودات بالنشوة. طبعا شباب كنا يم الولد ما طعنا بين السعر، يعني قال ما اريد ما يفيدني، انا اشتري بنزينه مثل ما شفت التصوير عنده زينه خوش زينه، يعني الزوج على 15 كله على 15 زوج. الزواج قال الزواج ما ذني مو للبيع، الحين تو جابوه له، يعني زواج رخاص. وهسه احنا حاليا بالنشوة، يوم متجه النشوة العائلي، العائلي ذاك وصل ورانا. وهسه راح نروح الغرب حد. يلا لسه شباب مثل ما تشوفون ذني حمر بغداديات، الزوج على 7000. ولكن حمامتي ايمن شبن انا هاي، شبن انا هاي غالي كلش. هسه اذا حطينا شباب ما بيختلف كلش. المهم ذني الحمر زوج على 7000. قلنا له ولد ما اشتراهن ذني، تابعناهن والله، هم قال ما يفيدني ماشي من الحمام هذا. المهم هسه راح شوفنا واحد ثاني يبيع هنا ويمن ونشتري حمر صح؟ طبعا جينا هنا للمحل مال ولد بابو غرب بالزريجي، هم عنده طيور، هو هم قد عنده طيور ما يقدر يشتري الولد. مثل ما تشوفون عندنا هنا حب الرمان، ناس زواجي على بطاريق، نالوت، انواع الحمام. اللهم صل على محمد. هذني بطاريق اصليه
هذني زوج بغداديات ويانا الفرخ مالي شوفوا. هذني حب الرمان هم حلوات. هاي اللهم صل خير من الله نني. انواع اي واحد يجي يشتري موجود عندي. ذني تناجس. ذني ارانب. ليش زوج ارانب؟ ارانب على 15 هذا امريكا على 20. على 15؟ اي اوكي موجودات ابو غرام. هسه اذا تريد خليه برا. طبعا شباب ذني ارانب امريكيات كلش حلوات. الله يسلمك. لا تبغى هو من ذا نعطيك الظهر. هو من ذا عادي طبيعي. امريكيات اي واحد يحتاج موجودات بس غير راسني وانا وصله. واشكال ارانب موجوده هنا عنده. بس ذني امريكيات زوج ب20 وذني الزوج على 15 كلن ارانب حلوات وبالغات يعني حتى الفرخن. طبعا شباب هذا سيفس واي واحد يسال عن دجاج عرب موجود عندي. عندي دجاج عرب بانواع اللهم صل وبش. شباب طبعا يا نروح له يقول ما اشتري مخاليف وما اشتري لوت ودشش. يعني مو لوت انه لوت على دشش ضربات. قال والله ما اشتري انا. اي واحد يروح له ما يرضى يشتري شو يسوي يعني فهسه قررنا انا ويمن شعرات يتعدلن. قررنا انا ويمن اي واحد من المتابعين يصيح لنا اكرم الصياد او ايمن الصياد راح نعطيه حمامه. ونسي حمامات راح نوزع المتابعين بالدرب ان شاء الله. ويلا اول واحد هو الرابح. يعني مو كلين نعطيه وحده 6 متابعين راح نوزع. يلا هسه احنا حاليا بالنشوه. هاي المفرق هنا وتحياتنا لكم. طبعا شباب اول متابع اللي هو هاي الولد كان خطيه انبسط لنا بالمفرق وحمامه حصلت لف تدلل. اليوم تربح في اكرم الصياد. ويلا بعد متابع ثاني. يلا طبعا شباب هنا اهم احد المتابعين بس ما رضى صوره ويتابعين ولد هو يبيع مخضر كنت انت فاهم من عنده كنت طلع حمامه واحده شوفوا شباب. وهاي حمراء وياها. هاي الثانيه هاي هديه يقول من الدنيا الليل وفال الليل هاي. طبعا شباب هذا صغير متابع زين تابعني وما تابعني. شو اسمنا على اليوتيوب؟ والله كفو منك. وهاي طلع لك هديه من اكرم الصياد. اختار اي تريد اختار. هذا شيء. لا اعطيه البيض البيض. يلا هو ابيض واعطيه بيضه. يلا بس لا اعطيه كذا حبوب كذا. كذا ترى يطير. يلا اعطيه تدلل. قالوا غالبا. تحياتنا للمتابعين. طبعا شباب هذا المتابع الثاني ويايمن راح يربح. تابعنا؟ شو اسم قناتنا؟ اكرم الصياد. وكفو منك. تعال اختار لك حمامه. تعال بديتك. ياتي انا نبغى الاثنين. والله 2. وواحده الولد هم منها يتابعنا راح نعطيها له. لا اعطيه من كذا لا اعطيه. ترى يطير. يلا اختار. هاي حمراء لو هاي. يلا اختار. وواحده الولد هم من الولد هنا هو. ترى ببلاش. يلا خذها لا تنقى. ها؟ يلا شباب طبعا صار دنيا ليل واحنا جاي نوزع للمتابعين ويدللون. شباب مثل ما شفتوا طينا لكم اليوم جوله على الطيور وعلى الحمام. وافترينا باجواء النشوه. شو تحبون نشتري؟ طيور حمر، طيور ارافل، لو ارانب. كتبوا لنا بالتعليقات. ونكلين نفس السعر. يعني شو تحبون انتم؟ نصور لكم بعد احنا خدام. تحياتنا لكم. لا تنسوا اللايك والاشتراك. وسعنا مثلنا الحلاق. تحياتنا. مثلنا الحلاق. شو تريد موجود؟ يا بعد روحي حبيبي غالي والله نحلق احنا. وعلي حبيبي رحمه الله.